من اكثر حاجات اللي فرحوني كي نشوف مهاجم يخرج من البطوله التونسيه باش يحترف في البر، وعلى خاطر البوست هذا بالذات قعد لنا عقده في المنتخب التونسي. على سبيل المثال ومع كل احتراماتي للشخص، اما اليومنا هذا المهاجم التاريخي نتاع المنتخب هو عصام جمعه. حتى 2004 كي هزينا كوب دافريك كنا اضطرينا باش نجنسوا المهاجم البرازيلي دو سانتو. قبل كل شيء ما تنساليش الفولو وخليني نحكي. عمر بن علي مهاجم السي اس اس عمره 21 سنه. الموسم هذا في الدوري التونسي من 25 مباراه كان سجل 11 هدف، واليوم كان انتقل رسميا للفريق التركي اليانيا سبور. عمر الحقيقه عنده كل شيء باش ينجح، يعرف يسجل برشا اهداف بالراسيات، يعرف يماركي في التيتات، وكيف كيف يعرف ياخذ الكره لبرا من 12 متر ويدخل ويسجل اهداف. وحتى الموسم هذايا كنت نتذكره تقريبا ماركا كوفرون ضد السيابي. وفي فريق اليانيا سبور زوز مهاجمين اللي معاه الحقيقه مش حاجه كبيره وينجم يفك بلاصه. عنده مهاجم تركي عمره 27 سنه موسم كامل سجل كان 8 اهداف، وعنده مهاجم اخر كوري جنوبي كيف عمره 33 سنه وموسم كامل سجل كان 4 اهداف. على هذيك بالنسبه لي الخطوه هذه وفي ملاعب مخير وبطوله مخير نتصور عمر بن علي عنده فرصه كبيره باش يثبت روحه ويمشي لمستوى مخير. وهكم تراو حتى في المستوى العالي نحكيو المنتخبات ديما المهاجم اللي يفوز ذلك، كيما في النرويج هالاند، لونجلتير هاري كين، المهاجمين الكبار هذوما حتى الفريق كامل يبدا مش في نهار وينجم الكره ولا اثنين يفوز لك الماتش.